علاقتك بالجمهور، ما دامك جبت على جمهور l'Étoile، علاقتك بالجمهور بعد عودتك من تجربه مع الترجي وترجع من جديد للنجم الساحلي. علاقتي بالجمهور bien sûr كيما واحد كيما البو كي يتغشش على اولاده، donc هما متغشين على خاطر الغلطه، bon مش على خاطر الغلطه، خاطر حب في وقت من الاوقات نعذرهم، هما حبوني وكنت معناها في النجم، معناها حبوني برشا، donc الحب هذاك كي راوني معناها في بلاصة اخرى هما يتغشوا معناها، وممكن السبان هذاك هو يكون ما نجم يكون كان الحب اللي حاول. déjà فما جوارات اخرين مشاو l'Espérance ما تسبوش، سبوني انا خاطر حبوني برشا. donc اليوم انا مهمة صعيبه، يلزمني نراضي كل العباد الكل، donc ان شاء الله واحد يكون في المستوى، وخاطر ذول ماركي بونت ولا زوز ça y est ينساو معناها وتبدا صفحة جديده. bon انا اللي نشوف فيه في ال période الاخرى هم متعاطفين معايا، وان شاء الله نكون في المستوى.